مأساة والله، مش عارف انتظم في الصلاة. اخري مثلا انتظم في الصلاة نص يوم، يعني لو صليت الظهر والعصر سقط المغرب والعشاء، لو ضميري نقح عليا بالليل وصليت المغرب والعشاء كده الظهر والعصر شكرا. وطبعا الفجر ده خيال علمي مش بفكر فيه اساسا، وما بستغربش في حياتي قد الناس اللي قادرين ينتظموا في الصلاة على طول. دول حقيقي ربنا يقويهم، بس انا فعلا ما بقدرش. في يوم كده سمعت حديث عن سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام بيقول: من صلى 40 يوما يدرك التكبيرة الأولى كتبت له براءتان، براءة من النار وبراءة من النفاق. يعني اللي يقعد 40 يوم يصلي كل الصلوات في المسجد من أول تكبيرة الإحرام ما يدخلش النار وعمره ما يكون منافق. قلت ازاي يعني؟ ما كده ممكن أي حد يصلي 40 يوم وبعد كده ما يصليش تاني. فدخلت أتأكد من صحة الحديث، لقيته حديث صحيح رواه الترمذي وصححه الشيخ الألباني. وبس كده لقيت طريقة ما اصليش بيها تاني. هم 40 يوم بالطول بالعرض هيعدوا، مش عايز حد يكلمني بعدهم في الصلاة تاني. ساعتها كنت في أولى ثانوي وبصحى للمدرسة الساعة 6 الصبح والفجر كان على 5. قلت خلاص هصحى ساعة بس بدري مش هتفرق، ما كده كده هصحى. بدأت فعلا، وكانت أي حاجة صعبة بقابلها بتهون لما أفكر نفسي إنهم 40 يوم وهيعدوا. قدامي الأكل وجي وقت الصلاة، الأكل ولا الصلاة، أقوم نازل على المسجد. هموت وأنام وسمعت الأذان، أقوم نازل على المسجد وأرجع أنام. بلعب أي حاجة مع صحابي، كورة ولا بلاي ستيشن، أسيب أي حاجة وأروح أصلي. أي حاجة ولا الصلاة يبقى الصلاة. كانوا فاكريني متدين، محدش يعرف إني كنت بعمل كده عشان ما أصليش تاني. قعدت 16 يوم بالشكل ده لحد ما في صلاة مغرب الإمام كان مستعجل شوية فأقام الصلاة 5 دقايق بدري. دخلت المسجد لقيتهم بيصلوا، رحت جري على مسجد تاني، عقبال ما وصلت كانوا في الركعة التانية. دخلت صليت معاهم وانهارت من العياط، مش عشان فاتتني تكبيرة الإحرام، لا، عشان الإمام اللي أقام الصلاة 5 دقايق بدري ده ازاي يعمل كده؟ ايه التهريج ده هيخليني اعيد من الاول. بدأت تاني من الاول، وتاني مرة قعدت 14 يوم. كانت صلاة فجر، صحيت لقيت المية قطعة، عقبال ما اتصرفت في مية واتوضيت كانت الصلاة أقامت. في اللحظة دي كان بقالي 30 يوم ما فوتش ولا صلاة في المسجد غير مرتين بس. في ال 30 يوم دول اكتشفت حاجات انا عمري ما كنت اعرفها عن نفسي. اكتشفت اني ممكن انام قبل الفجر بتلت ساعة واصحى اصلي الفجر عادي جدا، وانا قبل كده كان شوت النوم بالنسبة لي ما ينفعش يبقى اقل من 8 9 ساعات. الاكل ما بقاش ملفت بالنسبة لي ولا اولوية وبيتساب عادي جدا. بقيت قادر التزم في اي مواعيد بديها لاي حد بكل سهولة. النقطة الاغرب اني بقيت مسيطر على نفسي جدا وانا المتحكم تماما فيها، وبعمل بس اللي انا عايز اعمله وقت ما انا عايز اعمله، ودي كانت بالنسبة لي من رابع المستحيلات. بصيت على حالي في خلال ال 30 يوم دول وعلى حالي قبلهم، لقيت ان في ال 30 يوم دول كنت احسن واقوى وانجح بكتير في كل حاجة. ومن هنا قررت اني عايز حياتي على طول تبقى كده، وبدأت ثالث محاولة. وتعلمت بقى من غلطاتي قبل كده، وبقيت بدل ما اظبط نفسي على ميعاد الاقامة اظبط نفسي على ميعاد الاذان. الاذان يأذن وانا في المسجد كده انا في المضمون، وبخلي بقى الامام لما يستعجل يقيم قبل ما يأذن. بدأت ثالث محاولة ووصلت لليوم ال 39 وبقيت مش مصدق، هو انا هينفع اعيش لحد بكرة؟ كانت قمة طموحي في الدنيا ساعتها ان اعيش يوم واحد بس، ومش مصدق اني هقدر اعيشه. كنت حاسس ان اكيد هيجرى لي حاجة. ايه ده؟ هو انا ينفع اصلا اكون في الحديث ده؟ انا اصلا مش مستوعب الفكرة ده، انا كنت بجرب مش اكتر، انا اساسا كنت مش عايز اصلي. كملت اليوم ال 40 وال 41 و 42، وفاكر ساعتها اني فضلت اعد لحد ما وصلت ل 200 يوم وبعدها بطلت اعد. كانت فترة من اسعد واجمل لقطات حياتي، بس للاسف مش هي دي نهاية القصة، ولازم اكمل القصة لحد اخرها عشان لو اي حد قرر يخوض التجربة ما يغلطش الغلطة اللي انا غلطتها بعد كده. هم في الحقيقة مش غلطة واحدة، هم اكتر من غلطة. اعتقد ان هم السبب اني ارجع تاني اعاني مع الصلاة. اولهم اني كنت في مرة قاعد مع واحد صاحبي وبيحكي لي قد ايه حياته متلخبطة وحاسس انه بعيد عن ربنا ونفسه يقدر يحافظ على الصلاة. وكان ردي عليه ان بالنسبة لي الحمد لله موضوع الصلاة ده منتهي وما فيهوش اي مشاكل، واني لو عايز اقرب من ربنا هبدأ بقى افكر في العبادات التانية. ودي كانت اول غلطة، اني افتكرت ان اللي انا وصلت له ده بشطارتي وانه بقى مضمون خلاص. في مرة تانية كنت بايت مع صحابي وسهرانين مع بعض لحد الفجر، وواحد فيهم قرر يدخل ينام قبل الفجر بربع ساعة. بقيت مستغربه جدا، انت ازاي يا ابني كده؟ في حد يدخل ينام قبل الفجر بربع ساعة؟ طب صلي ونام، ده مفيش اسهل من كده في الدنيا. ده بيعمل ذنب غريب جدا وسهل جدا انه ما يعملوش. ودي كانت تاني غلطة، اني بصيت لصاحب ذنب وحسيت اني احسن منه واني عمري ما هعمل الذنب ده. مع مرور الوقت بدأت اتعامل مع الصلاة التعامل اللي وصل لنا عن طريق ناس كتير، ان الصلاة دي حاجة بنعملها بسرعة وسط يومنا ومش بتعطلنا عن اي حاجة. دي مجرد 5 دقايق، مستكتر 5 دقايق. احنا قعدنا نسهل في الصلاة لحد ما بقت مش هي دي الصلاة اصلا. ليه الصلاة لما بنفكر فيها مش بنتخيل انها حاجة كبيرة بتبدأ بالوضوء، وانك تنسى كل حاجة ليها علاقة بالدنيا وانت بتتوضى، وبعدها تنزل تمشي للمسجد خطوات كتير تبدأ تفكر فيها في الآخرة وفي حياتك الحقيقية، وتدخل المسجد تصلي السنة كمقدمة انك كمان شوية هتقف قدام ربنا في الصلاة المفروضة، وبعدها اللحظة الحقيقية انك تبدأ الصلاة اللي ربنا كاتبها عليك بكل تركيزك وجوارحك، فتوصل للمعنى الحقيقي للصلاة. وبعد ما تخلصها تقعد تختم الصلاة كأحسن ختام للعبادة دي. حاسس ان من كتر ما عايزين نسهل الصلاة على نفسنا بقينا بنتكلم عن حاجة تانية غير الصلاة، والحاجة التانية دي الحفاظ عليها صعب جدا فعلا، لانها مش صلاة ولا حاجة. الحاجة اللي هي 5 دقايق وسط شغلك دي، او 5 دقايق وسط دراستك، المهم انها وسط اي حاجة بتعملها عشان تقعد طول الصلاة تفكر في الحاجة اللي كنت بتعملها وهترجع تكملها بعد الصلاة. الصلاة اللي فيها راحة عمرها ما ينفع تكون 5 دقايق بتقلبهم وسط شغلك. الصلاة اللي بتنهى عن الفحشاء والمنكر
المنكر اكيد مش هي الصلاه اللي بنكرر فيها نفس قصار الصور كل مره. واستعينوا بالصبر والصلاه دي اكيد الصلاه اللي بتبقى عباره عن فقرات اساسيه في يومي، وممكن اعمل وسط مواعيد الصلاه حاجات جانبيه. الصلاه اللي سيدنا محمد عليه الصلاه والسلام قال عليها وانتظار الصلاه بعد الصلاه، يعني انت بتصلي وقاعد متجهز عشان الصلاه اللي بعدها، دي عمرها ما ينفع تكون حاجه فرعيه في يومي. غلطت فعلا غلطات كتير خلتني ما اقدرش اكمل زي ما كنت، بس اهمهم اني كنت فعلا عايش عشان اصلي، وممكن اعمل شويه حاجات تانية جنب الصلاه. انما للاسف دلوقتي عايش اصلا عشان اعمل حاجات تانية وسطهم شويه صلاه.